السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ إن شاء الله تكونوا بخير. يا أخوانا، في مسألة أنا حابب أتكلم عنها، ألا وهي حكم تربية الكلاب بهدوء وببساطة كده. أنت حضرتك لما بتربي الكلب ممكن أعرف أنت بتربيه ليه؟ أنا عايز أقول لك على حاجة مهمة قبل ما نبدأ. قواعد الشريعة الإسلامية أو الفقه الإسلامي يا أخوانا مش جامد قوي كده على النصوص، وإنما يتكيف مع المصالح والمفاسد والضرورات والحاجيات. لازم تراعي الأربعة دول، الله يبارك فيك. المفاسد، المصالح والمفاسد والضرورات والحاجيات. حاجة ضرورة أنت لازم تعملها، وحاجة انت ممكن تعملها وممكن لا تستغنى عنها. طب انا ليه بقول الكلام ده؟ حكم تربيه او حكم بيع وشراء الكلب. الفيديو ده يكون على قسمين. الامر الاول حكم تربيه الكلاب في البيت، والثاني هيكون حكم بيع وشراء الكلب. جماهير اهل العلم يا اخوانا على ان بيع وشراء الكلب حرام. جماهير اهل العلم يكاد يكون اتفاق، الا قول للحنفيه وبعض الحنابلة. طب اللي قالوا معذرة، اللي قالوا حرام قالوا حرام ليه؟ قال لك لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثمن الكلب خبيث. قال ثمن الكلب خبيث، ده الدليل الأول. طب الدليل الثاني، قال صلى الله عليه وسلم من اقتنى كلبا نقص من حسناته كل يوم قيراط. انت متخيل يا اخوانا؟ ونهى النبي، ده الدليل الثاني. الدليل الثالث، قالوا نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن ثمن الكلب وعن حلوان الكاهن وعن مهر البغي. بيع وشراء الكلب حرام. الفلوس اللي الست بتتكسبها من الحرام والعياذ بالله ده حرام، فلوسها حرام. حلوان الكاهن، الفلوس اللي انت بتديها للكاهن او المعرفاتي او اللي هم الدجاجله والكلام ده كله، فلوسه حرام. فده قول جماهير اهل العلم. طيب القول الثاني، بعض الحنفيه وبعض الحنابله قال لك لا، يجوز ان انت تربيه، انا اسف، ان انت تشتريه لمصلحه. والدليل ان النبي عليه الصلاه والسلام ذكر ذلك. النبي عليه الصلاه والسلام قال يا اخوانا من اقتنى كلبا نقص من اجره كل يوم قيراط ما لم يكن كلب صيد او كلب ماشيه. وده القول الثالث. ده القول الثالث اللي هو قول مين بقى؟ قول ابن قدامه من الحنابلة، قول الامام النووي من الشافعيه، وقول شيخ الاسلام ابن تيميه رحمه الله تعالى، وجي من بعده بقى الشيخ العثيمين. قالوا إيه؟ كل يا اخوانا على التفصيل. لو انت بتشتريه لحاجه او لصيد او لماشيه، قاعد مثلا في مكان كله نصابين، كله حشاشين، كله شمامين عايزين يسرقوا ولا اي حاجه عشان يروح يشم بيها ولا بتاع، يبقى ليك ان انت تشتري الكلب هنا يا اخوانا للحراسه. انت راجل شغال في الغنم، او انت راجل مثلا شغال على مصنع، او انت شغال في الشرطه، او شغال مثلا في الجيش او في اي حاجه، فليك ان انت تشتري الكلب هنا، لان احنا هنا هيكون لحراسه. يبقى لما يكون لصيد او لحراسه، انت عارف زمان كانوا بيصطادوا بالكلب ازاي؟ اللي هو الكلب المعلم يا اخوانا. ولذلك النبي عليه الصلاه والسلام قال اذا ارسلت كلبك المعلم فسم الله وكل. الكلب المعلم يا اخوانا اللي هو كانوا بيعلموه ازاي يصطاد. كان بيقول له روح اصطاد الفريسه منين، فكان بيسمي الله، يروح يبعته ويروح الكلب يرجع له بالفريسه ويسمي الله وياكل. فالعلماء ما قالوش اي كلب. طب انت النهارده في كلب معلم، في النهارده كلب هتعرف تعلمه ازاي يروح يصطاد لك الفريسه وتاكل. احنا ما بقيناش محتاجين الكلام ده يا اخوانا. يبقى الخلاصه، بيع وشراء الكلب حرام الا لو كان لضروره، الصيد او الماشيه او الحراسه. ده كلام انا؟ لا، ده كلام جماهير اهل العلم، خلافا لبعض الحنفيه وقول قليل جدا من الحنابلة. يبقى يا اخوانا بيع وشراء الكلب حرام، لا يجوز. المسألة الثانية، طب حكم تربيته في البيت، ده اللي احنا هنعرفه بقى بمشيئة الله الفيديو القادم. خلاص يا اخوانا، لو عندك اي استفسار بخصوص الحيوانات، لان احنا هنتكلم شويه عن الحيوانات بس ندخل على القطط، ولسه حضرتك هنتكلم بقى على الحكم اللي بيشتري النمور والاسود، وحكم اللي بيشتري مش عارف بغبغانات وعصافير. هنعرف الكلام ده كله حلال ولا حرام. بس شكرا.